مرحبا بك. ثم عبد الوحيد، صباح الخير. صباح الخير عبد الوحيد. كي ثم عبد الوحيد، صباح الخير. قضية انا وعربية دحو. لا. مازال انا ما عطاونيش. اعطينا، مازال انا ما عطاونيش. امشي امشي امشي، اكتب التليفون. ما عنديش تيلي، والله ما عنديش تيلي، والله ما عنديش تيلي تاعي. لا عفوا. هيا شحال؟ 045 045 43 16 80. انا كنت عطيني الجزائر، نروح الجزائر، الله يروح نسكن الجزائر. بارك الله فيك طمر. شوف وصل سلام سلام تلمسانيين، الحمد لله والدين اخويا تلمساني. اسمح لي، اسمح لي، والله يا رب توحشناك، والله الا توحشناك. سير معالي الوزير، ونشكرك على هذه الزيارة. ونشكروا مسيو سعادة الولي الولاية اللي راه يقوم في رانا معاونينه، والسي رئيس البلدية والسي رئيس الدائره، وبدا بنا ندعموهم. هذه منطقة تاعنا ثانوية. دعمونا دعمونا سيد الوالي. نستفادوا التساهم الاجتماعي. انا جبنا لكم programme. الله يحفظك. ان شاء الله. ونشكروا معالي والسيد الوالي، نطلبوا له يترقى ان شاء الله ويولي وزير ان شاء الله. سيد الوزير كيما انا سيد الوزير، الرئيس والله الرئيس بلديه غني. تاع مكاتب والله لا تعتير سيد الوزير. كنت تاع فوت ولا ما عندنا عندكم عطاء. الله يحفظك، بارك الله فيك. زدنا في الكوطه، زدنا في الكوطه، في الكوطه.